الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم هم يدرسون ويدرسون كتب العربية، ولكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولغتي؟ هل تحدثنا بلغتي؟ وهل علمنا أولادنا؟ وهناك كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم باللغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية. ولما حاول أعداء الإسلام أن يحرفوا كلام الله ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وحملوا سلاحا آخر بعد فشلهم، ألا هو وإبعادهم المسلمين عن اللغة القرآن واللغة الفصحى. والآن قل من تجد يتكلم بالفصحى، وما زالت محاولاتهم جارية. وصدق الله إذ قال: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس، ويعلموا أبنائهم ونساءهم، ويتحدثوا مع أبنائهم بالعربية. هل أنتم مستعدون؟ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.